حسك ما اغلظك، لا فوت لجوا، حسك قاعد على قلبي مثل الهم، فوت. سدوا سدوا لبوزك. ليك ادهم. نورا نورا. انا صار لي 24 ساعة من دون اكل، ما بقدر اكل وانا مسافرة، بتقلب معدتي، ف please فيك تلاقي لي هون شيء فيني اكله؟ تعي لك، قربي قربي قربي. حركات هي البنت المستجنبة اليو الجاي من استراليا لا تمارسيها علينا، لان احسن زلمة باستراليا انا ما بشتريه بفرنجين مصدين. جوعانة؟ روحي كلي لحالك ليكون برا. Okay. ياو ياو amazing. شدي شدي اكثر. منزوع ما عم بيفتح، شو بو؟ ستك قافلت. مسكرته من طفاقتكم. ليش في برادات بتنقفل؟ باستراليا لا، but here عندنا كثير، وخصوصا ستك. طيب جيب لنا المفتاح من ستك. على السريع. ايوه رجعي تعي لقلك، تعي تعي. حركات الوساخة تبع الأجانب اللي جايين من أستراليا لا بقى تعملينه علينا، لأنه برجع بعيد وبقول لك أحسن زلمة بأستراليا ما بشتريه بفرنجين مصديين معفنين. Understand or لا؟ Okay. ليكي نحن عنا بالبيت طابخين من امبارح رز ملوخية ومو فضالة والله، لأنه نحن بالبيت نسكب كل واحد بصحنه. تجي معي يا قلبي اسكبلي؟ يا ريت. ايه من عيوني. ها بعلمي ما زاد من امبارح. سد بوزك انت ولا تصمي. كمل كمل شغل انت وياه، لسه قاعدين لا شغله ولا عمله. بعت عمري. تعي. حركات الوساخة تبع ستك ما بدك تبطلها تقفل البراد؟ قالوا بتيجي بتقول لك ما أغلى من الولد غير ولد الولد يا حبة عيني. والله يا ميمي شكلها اختك دارين عم تطبطب لها لهالرولا كرمال بس تسافر على استراليا تحصل لها منها هيك شي بيجامه واضحة بعيني. والله عيب عليك هالحكي يا نورس. ليش هن شو شغلتهم غير تحطيهم على تمسخر؟ من هون بدي اسالك سؤال. تفضل. صعب عليك تسد بوزك؟ والله اذا بتسده بسده.